انا تعبان. زين. جاي ادفع ثمن غلطة. انا تعبان جاي ادفع ثمن غلطة. وابد ما جاي اسيطر من احس مشتاق، واكبر غلطة من تشتاق للغلطة. الله. انا تعبان جاي ادفع ثمن غلطة، وابد ما جاي اسيطر من احس مشتاق، واكبر غلطة من تشتاق للغلطة. وهايش كم سنة وما قادر اتخطى، وانا تمنيت بس تطيح من بالي نفس ما طحت من عدهن ان كان لك قبل لو جيت وحدة فراش وحدة غطا. الله. واحاول عود لمروحي ارد اقرا الرسايل ذيك واتطشر قبال الكذب المصفطة. هو القلب ابيض تعباته اثنين، مني يحب صدق من ينخذ الورطة. الله الله. مو نقطة ضعف بس صدر الاستفهام، شو تصير اذا شالوها للنقطة؟ هو الله. القلب ابيض الله. تعباته اثنين. اي هو القلب ابيض تعباته اثنين، مني يحب صدق من ينخذ الورطة. مو نقطة ضعف بس صدر الاستفهام، شو تصير اذا شالوها للنقطة؟ وخلينا نفترض هسه انت خوش انسان، لا حارق لقلبه ولا كنت غلط، شلون اقنع الوادم لما يشوفون صورك والجقاير سوا بالجنطة؟ ما بين التعب واللهفة والحسرات والليل اللي يمر بالخنقة والفحطة، ضقت احساس كاظم قاطع اني يقول ما تدفى بعد لو موش تتغطى. الله. ما بين التعب واللهفة والحسرات والليل اللي يمر بالخنقة والفحطة، ضقت احساس كاظم قاطع اني يقول ما تدفى بعد لو موش تتغطى. والله يسامحك قد ما مأذيني. الله يسامحك قد ما مأذيني. عشت اصعب شعوري واجه المعيوف، ما ميت بقلبه وميت بعيني. الله. الله عليك. الله يسامحك قد ما مأذيني. عشت اصعب شعوري واجه المعيوف، ما ميت بقلبي وميت بعيني. كنت راض بعشرتك حاجة العميان. زين. اول تالي راح تضيع واذا يمك مبقيني. بارد يا جليدك كان بس الجأ تدفيني، ورغم تلبسني كنت اشكال ارد مختوث من عندك صورة على القبر لازم تبكيني. مالت تنطبية توقعتها واي، بس ما توقعت في المرة تنطيني. الله.